أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهاتنا. بعد ما عرفنا أجزاء الكمبيوتر وكيف الكمبيوتر بيشتغل، خلونا نتعمق شوي أكتر وندخل على شيء جديد بهذا المجال. اليوم رح نحكي عن شيء اسمه إنترنت الأشياء. إن كنت كهربائي أو بتهتم بمجال الكهرباء فبتمنى أنك تشوفنا، لأنه إحنا رح نحكي عن هذا القسم الخاص بالمتحكمات وكيف تتحكم عن طريق الإنترنت بالكهرباء تبعك. تفضلوا معنا على أول حلقة من حلقات إنترنت الأشياء. أهلا وسهلا فيكم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان كنا لما نوصل شبكة من 5 أو 10 كمبيوترات كتوصيل شبكة محلية وننزل عليهم نظام تشغيل مثل الويندوز سيرفر، ونعمل صلاحيات بقلب الويندوز سيرفر تمنع العميل على الشبكة أو الكلاينت من إنه مثلا يستخدم اليو اس بي أو إنه يدخل على أي موقع، أو حتى أحيانا نقدر نطفيله جهازه ونشغله جهازه من خلال السيرفر كمدير شبكة. هلأ هذا الكلام كان للكمبيوترات اللي تتبع لهذا السيرفر، بس لو كان عنا محرك أو كان عنا لمبة وبدنا نتحكم فيها عن طريق الشبكة الداخلية أو حتى عن طريق الشبكة الخارجية، هل هذا الكلام ممكن؟ نعم ممكن. إذا افترضنا أنه عنا باب رئيسي بيشتغل على محرك كهربائي، وهذا الباب نحن بدنا نحاول نخليه يفتح ويسكر عن طريق الموبايل أو عن طريق الكمبيوتر أو عن طريق الشبكة المحلية. شو المطلوب لحتى نقدر نخلي هذا الباب يشتغل بهاي الطريقة؟ الحقيقة لحتى يشتغل الباب بطريقة أوتوماتيكية مثل ما كنا عم نحكي من خلال التحكم فيه، لازم يكون في منظومة تضبط العمل بهالطريقة هي. طيب شو هي المنظومة ومن شو بتتألف؟ وهذا هون مربط الفرس زي ما بقولوا. هلأ المنظومة بأي منظومة تتحكم فيها بأي شيء من الأساس ما بيكون جاهز ليتحكم فيه، أو حتى لو كان جاهز لازم يكون في اعتماد على هاي النقاط اللي هلأ بدي أحكيها. أول شيء لازم يكون في حساس. الحساس له أنواع كتير وأشكال كتير، بس إحنا بنحتاج حساس محدد لكل حالة. يعني ممكن حساس يتحسس بالفتح والإغلاق بيشتغل كسويتش، وممكن حساس تاني يتحسس بدرجة حرارة، هذا ما بيشتغل كسويتش، يعني هذا صعب يكون ديجيتال 1 و0، هذا لازم يكون أنالوج، لازم يكون حساس بيشتغل بشكل تدريجي بيتغير فيه المقاومة أو الممانعة تبعيته تتغير بشكل تدريجي من 1 إلى 0 تقريبا، والعكس. ممكن تكون حساس للضوء، نفس القصة، بيكون بشكل مقاومة وعم تتغير الممانعة أو القيمة تبعها بشكل تدريجي. وممكن يكون الحساس للباب مثل ما نحن عم نفكر فيه، وهذا الحساس بيكون بشكل سويتش يعني مفتاح. إذن أول نقطة إحنا بنحتاجها هي الحساس. طيب بعد الحساس بنحتاج لوحدة معالجة مركزية. طب شو هي وحدة المعالجة المركزية؟ وحدة المعالجة المركزية ممكن تكون برنامج على كمبيوتر، ممكن تكون جهاز مخصص لوحدة المعالجة المركزية لهالشي هاد، وممكن تكون مايكرو كمبيوتر زي اللي احنا رح نشتغل عليه، مثلا أوردينو أو ريسبيري. احنا رح نشتغل على أحد هدلون الأنماط. وحدة المعالجة بتقوم بأخذ النبضة من الحساس ومعالجتها، لأنه المعالجة تبعها رح تتم بناء على زمن محدد لحتى
تعرف انه هي رح تشغل ولا رح تطفي. طب شو هو اللي بدها تشغله ولا بدها تطفيه؟ ممكن تشغل محرك عن طريق شيء اسمه ريلي، وممكن تطفي محرك لحتى يفتح الباب. طيب بنحتاج برضو بعد هاي المرحلة لحساس آخر. طب ما قلت لنا انه في حساس بالاول، ليش الحساس الثاني يعني ضل؟ الحساس الثاني مهمته يخبر وحدة المعالجة المركزية انه احنا الباب وصل لاقصى نقطة بالفتح، فانت ما في داعي المحرك يضله شغال ويخرب الحركة الميكانيكية اللي عم بتساعد الباب لينفتح، مشان نحافظ على الحركة الميكانيكية. ايوه، طب الحركة الميكانيكية هاي منين اجت؟ هاي مكمل آخر، لأنه المحرك لحاله ما بيكفي لحتى يفتح الباب، لازم يكون في عنصر مساعد لإله اللي هي حركة ميكانيكية بتنحسب. مهمتها تماما مثل مهمة مبدل السرعة بالسيارة، والناس اللي عندهم شهادات قيادة بيعرفوا شو يعني علبة السرعة ومبدل السرعة بالسيارة. يعني عادة اللي ما بيعرف رح نحاول نوضح أكتر. عادة مبدل السرعة بالسيارة مهمته إنه هو يغير بين مجموعة تروس، هاي التروس بتسرع أو بتبطئ السيارة بالوقت اللي بيكون فيه عدد دورات محرك السيارة ثابتة. يعني مثلا بداخل محرك السيارة ممكن نشوف مؤشر تبع ضغط المحرك اللي هو الRPM، ممكن نشوفه مثلا على 3، والسيارة ممكن تكون عم تمشي على سرعة 60 كيلومتر بالساعة. إذا إحنا خلينا مبدل السرعة على الغيار الرابع مثلا، رح نسمع انه صوت المحرك اصبح عالي جدا. ليش؟ لانه المحرك عم بيبذل جهد مضاعف بالدوران. هذا الحكي ممكن يأثر على صرف الوقود بشكل اعلى. بينما لو انه احنا رفعنا مبدل السرعة للسرعة السادسة مثلا، رح نلاقي انه صوت المحرك اصبح افضل واهدأ، والسيارة انثابت على الطريق بطريقة مناسبة. هذا الكلام بالضبط هي المهمة اللي بيعملها مبدل السرعة بالسيارة. نفس مبدل السرعة اللي موجود بالسيارة، احنا رح نستخدم مبدل سرعة صغير بيكون عادة، او مفتاح باب عن طريق التروس بيكون صغير، وبنركبه بيتغذى بالحركة تبعه من محرك، بيتغذى بالحركة تبعه من ريلي. الريلي بيكون التحكم تبعها واصل على وحدة التحكم المركزية، وبنفس الوقت عنا حساس في البداية وحساس في النهاية، والحساسات عم تعطينا شو وضع الباب، هل هو واصل لنقطة البداية ولا لنقطة النهاية ولا هو بين الاثنين. هلأ ببساطة شديدة هذا هو التحكم. طبعا هذا التحكم مش معناته لكل المتحكمات، بالتأكيد لا، هذا التحكم هو السائد في نسبة عالية جدا من المتحكمات. طيب شو دخل التحكم بإنترنت الأشياء يا نضال؟ إحنا بإنترنت الأشياء عم نتحكم بالأشياء من خلال وحدة المعالجة المركزية. يعني إما إنه وحدة المعالجة المركزية بيكون إلى عنوان IP address، واللي ما عنده فكرة على الIP address بيقدر يرجع فيديو الشبكات ويشوف شو هو الIP address. إما إنه بيكون لوحدة المعالجة المركزية IP address. الIP address هذا عنوان بدلل عليها لحتى يتعرف المحرك من خلال وحدة التحكم المركزية على الشبكة، ويصبح له عنوان على الشبكة نقدر نوصل له من خلال هذا العنوان. هاي أول نقطة. أو إنه بده يكون المحرك نفسه بيحتوي بالأساس على وحدة معالجة مركزية صغيرة، أو على كرت شبكة صغير، أو على مكان للسيم صغير. هذا الكلام بيصبح بإمكان المحرك إنه ياخد عنوان IP address من الشبكة. فما عنا غير هدلون الحالتين، إما إنه المحرك بيكون فيه كرت شبكة أو بيكون فيه سيم من خلاله ناخد إحنا أو نعطي للمحرك عنوان ونصير نتعامل مع المحرك بشكل مباشر، أو إنه المحرك بيكون عادي، محرك كهربائي عادي، وإحنا بالمحصلة رح ندخل له عنوان بطريقة غير مباشرة عن طريق وحدة التحكم المركزية. خلونا نرجع شوي لوحدة التحكم المركزية. إحنا قلنا إنه إما بتكون وحدة خاصة
أو بتكون وحدة من نوع الأردينو أو الراسبيري. وإحنا الحقيقة رح نشتغل على شيء اسمه الراسبيري. هاي وحدة التحكم عبارة عن كمبيوتر متكامل، فيها معالج وفيها رام وفيها SD كارت بمهمة وحدة التخزين اللي هو الهارد، وفيها وايرلس وفيها بلوتوث وفيها كرت شاشة وفيها مخرج لكرت الشاشة. يعني هي كمبيوتر متكامل ولكن بحجم صغير. واللي ما عنده فكرة على الكمبيوتر بإمكانه يرجع لفيديو الكمبيوتر الجزء الأول والجزء الثاني ليفهم الموضوع هذا. هاي وحدة التحكم بتشتغل بنظام تشغيل مخصص. هذا النظام ممكن يكون لينوكس، واللي ما عنده فكرة عن لينوكس ممكن يرجع لفيديو لينوكس، وممكن يكون مايكروسوفت، وممكن يكون مدعوم من أي شركة أخرى. طبعا بنظام انترنت الأشياء في منصات كتيرة لمبرمجين لحتى يشتغلوا عليها، وفي أنظمة كتيرة لمبرمجين برضو ليشتغلوا عليها. خلونا نوقف عند هاي النقطة لأنه وقت الفيديو أصبح مكتمل، وبنكمل بالفيديو القادم. شكرا لكم وشكرا لحسن إصغائكم ويعطيكم العافية. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسونا من اللايك وشير وسبسكرايب لحتى تعم الفائدة. وإذا عندكم أي ملاحظات بهذا الموضوع من فضلكم اتركوا لنا إياها بالتعليقات أو عن طريق موقعنا الإلكتروني www.familytech.us. شكرا لمتابعتكم، نلتقي بفيديو جديد، يعطيكم العافية.